السلام عليكم، مرحبا بكم في شيوات فتيحة الفرسية والف مرحبا. شكرا لكم بزاف على التعاليق ديالكم، شكرا على الوقت ديالكم، شكرا على لايكات. مرحبا بكم والف مرحبا. شكرا الناس اللي دخلوا جداد، مرحبا بكم وشكرا بزاف، الله يجازيكم بالخير. شكرا الناس اللي معنا من اول القناة على المساندة، على الوقت ديالكم، على كل شيء. تنتمنى اليوم ان شاء الله تكونوا كلكم بخير وعلى خير ان شاء الله، لاباس عليكم بصحة مزيانه. اليوم غادي نشارك معكم طبق المغربي يعني على حقه وطريقه ان شاء الله، المروزيه اللي تنصيبوها. ما يمكنش شي طبله مغربية ما تكونش محضرة المروزيه في العيد الاضحى. اللي اليوم ان شاء الله غنشاركها معكم بسيطة ان شاء الله وتعجبكم. ومرحبا بكم والف مرحبا. بسم الله على بركة الله. اللحم منين ما بغيتو تديروا هو في الوصفة الحقيقية تنديروه في السنسول ديال الحولي، وهذا ولا من الرجله ولا من العنقره. المهم لكم الاختيار في هادشي كله تيدار في المروزيه. اللي دابا حنا مخلين بصراحة فيها شوية اللحم في هاد سميتو. كانت شحال هادي تيديروا البلاصة اللي تيديروا منها القطبان هي اللي كلها تيجمعوا دوك اللحم ديال اللي يحيدوا القطبان هما الاولين، وداكشي اللي تيشيط هو اللي تيخدموا به المروزيه. تيديروا واحد الكمية كبيرة بزاف وما كان ما تتخسر ما حتى شي حاجة، تتبقى واحد المدة بزاف. دابا كيف تتشوفوا معايا ان شاء الله، اللي عندي معلقه كبيرة ديال المروزيه وعندي الثومه. صافي هذا هو الوصفة اللي تدار في المروزيه. هذه هي لقامه، حيت المروزيه اصلا فيها لقامه كاملة زعما بلا ما نحتاجو نزيدو عاوتاني لقامه اخرى. درت زعفران حر على الطريقة كيف تتشوفوا مع كاس الماء، غنزيد عليه معلقه ديال المروزيه. درت الثومه، كيف تقدروا الثومه تلوحوها هكاك راه غادا تذوب، كيف تقدروا تحكوها كيف حكيتها هنا، كيف تقدروا تدقوها بالمهراز وديروها زعما عليها جميع سميتو تيجيو فيها. تنتمنى ان شاء الله هاد الوصفة تعجبكم، ونتمنى نكون قدمتها كما كانوا تيقدموها الامهات ديالنا والجدات ديالنا. هكا تنرقدوها فهاد علاش درت هاد الكاس الماء باش نلقاو فين نرقدوا ديك اللقامه. انا بصراحة البنات راني ما رقدتهاش. كيف تقدروا هاد اللقامه ديروها، ترقدوها بحال هكا بالليل وحتى الغد اللي عاد طيبوها. كل مرة بحال هكا فين ما دزتو تحركوا بحال هكا الحيمات ديالنا باش يشربوا ديك اللقامه، باش تيجيونا شاربين اللقامه وشاربين ديك الثومه وداكشي، تيجيو البنات يا سلام تيجيو رائعين بزاف. صافي على الطريقة كيف تتشوفوا انا جبت الماء بارد، غادي ندير الماء بارد. كيف تقدروا ديروا الماء سخون. كان تيردوها على الفاخر تطيب. انا دابا بصراحة درتها غير في الكوكوط ورديتها غير على البوطه دغيا طابس. هكا راه كانت هاد الوصفة تدار بالليل وتتبات على الفاخر. دابا كيف تتعرفوا ما نقدروش نشعلوا الفاخر مع داكشي، ماشي ما كاينش اتساع، تنخاف انا بصراحة من الفاخر ما تيكونش اتساع، راكم عارفين ماشي مزيان الفاخر بزاف. صافي تطيب البنات، تنشوفوا تتغلى على الطريقة راه هي طاب. طريقه سهلة واسهل من الاطباق المغربية، ما كاينش شي حاجة سهلة بزاف، ووصفه زعما تنفتخروا بالتقاليد المغربية ديالنا، واللي تيجيو البنات رائعين بزاف. هاد المروزيه تجي زوينة بزاف. انا البنات كيف شفتوا معايا في الاول راني نسيت الملحة ما درتهاش، دابا عاد تفكرت الملحة وزدت لقيت راسي حاطاها وما درتهاش. تنديروا العنب المجفف هاد الاسود، تنجيبو اللوز ديالنا حتى هو في الوصفة الحقيقية تيدار دابا اللوز ما تنقليوش، كيف تقدروا تخليوه حتى الاخر وتقليوه وتزينوا به. المهم في الوصفة الحقيقية ما تيتقلاش، تيترمى مع الزبيب والعسل. ملي تيديروا العسل بحال على هاد الوقيته ملي تيديروا العسل. صافي تنديروا العسل. المهم الكمية اللي بغيتو راه هو ضروري خاصها تكون شوية حلوة. انا درت جوج معالق البنات جا هو هذاك بصراحة جات هي هذيك. دابا غادي نرجعوه يطيب على البوطه ونخليو الطنجره ديالنا بلا غطا باش تتعسل لينا، ودوك الحيمات ديالنا تيجيو البنات محمرين وتيجيو زوينين بزاف على الطريقة كيف غادي تشوفوا معايا ان شاء الله. صافي دابا كل مرة نجيو نحركو الطنجره، غير نحركوها، نهزو الطنجره ونحركوها، ما نحركوش بالمعلقه باش ما كيف تتشوفوا معايا نهز الطنجره تنحركها بحال هكا باش ما تلصقش لينا. مع ملي درنا العسل تتولي دغيا تبغي تلصق لينا، ولكن تنقصوا البوطه مهيله بزاف. باش ما تلصقش لينا المروزيه ديالنا، اللحيمات ديالنا ما يتلصقوش باش ما تخسرش. المهم ملي نجيو نحركو بالطنجره، ما نهزوش، ما نديروش بالمعلقه باش ما نخسروش اللحيمات ديالنا. دابا راهم ما شاء الله راهم طايبين بزاف كيف تتشوفوا معايا. تنخليو بحال هكا الغطا ما كاينش في الطنجره. اللحيمات ديالنا شوفوا كيف تيجيو معسلين البنات، تيتعسلوا وتديك ديك المريقه صافي ما تتبقاش، تتولي عندنا غير الدغميره هي البنات، وتيجي على هاد الطريقة كيف تتشوفوا معايا. انا واخا هكاك راه التصوير ما تيعطيش الحق ديالو. تنتمنى ان شاء الله البنات تجربوا هاد الوصفه، تجربوها وتنفتخروا بالاطباق المغربية الاصيلة ديالنا، اللي ما شاء الله الا جينا نبحثوا في التراث ديالنا، في الاطباق اللي كانوا تيوجدوا الجدات ديالنا، راه داكشي رائع بزاف وتنفتخروا به بزاف. صافي كيف تتشوفوا المروزيه، هذه هي المروزيه اللي كانت عندنا اليوم. تنتمنى ان شاء الله تعجبكم وتجربوها، وشكرا بزاف على المشاهده. شكرا، تنتمنى من الناس اللي تيتفرجوا في الفيديو يديروا لايك، الله يرحم والديكم، الله يجازيكم بالخير، زعما ما خاسرين والو، الله يعطيكم الخير. تنلقى مثلا فيديو ديال المروزيه ديال الدجاج، تنشكركم بزاف اللي يعجبكم بزاف والناس تفرجوا فيه، مشاهده فيه عاليه، وتنتمنى ان شاء الله هذا تا هو يعجبكم البنات وديروا فيه تا هو لايك بزاف، الله يعطيكم الخير. وشكرا بزاف، والله يفرحكم والله يجازيكم بالخير، وشكرا بزاف. وسمحوا لي الناس اللي شهيتكم، تسمحوا لي بزاف، وحقكم في الجنة ان شاء الله يا ربي. وشكرا بزاف على الوقت ديالكم، شكرا بزاف بزاف بزاف، الله يجازيكم بالخير، وبسلامه عليكم. فيديو اخر ان شاء الله.